السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله غنحضروا عصير ديال الخوخ منعش ولذيذ، فبقاو معنا. كنحتاجو لهذا العصير نصف كيلو ديال الخوخ وجوج خيزوات صغار وحبه ديال البرتقال وحبه ديال الحامض، 8 المعالق ديال السكر سنيده ولتر من الماء. كنقشرو خيزو، كنقطعوه وكنزولو العظم الخوخ، كنقسموه على جوج، كنقيو الليمونه والحامضه، نحيدو لهم الزريعه، العظوم عفوا ديالهم، وكنقطعوهم كذلك. كنوضعوا الكل في الطنجره ديال الضغط لمدة ديال 20 دقيقه. من بعد ما كيبرد لينا الخليط كنطحنوه في الخلاط الكهربائي وكنضيفوا نصف لتر من الماء البارد، يعني اللتر كنقسموه، النص كنديروه في طنجره الضغط والنص كنديروه في الخلاط الكهربائي. من بعد ما كنبغيو نطحنوه صافي وكنطحنوا الكل في الخلاط الكهربائي. من بعد كنزيدو سكر سنيده الى.